السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في قناتي حياتي بلا زواق، ومرحبا بيا عندكم. وشكرا لكم على التشجيعات ديالكم وعلى على التعاليق الزوينين ديالكم. اليوم عندي كيكه اقتصاديه وبدون فرن، يعني ما غاديش نطيبوها في الفران، غادي نطيبوها فوق البوطه وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. وقبل ما نبداو ان شاء الله ما تنسوش ابونيو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا واحد 2 معالق ديال الكاكاو المر، كاس مع مرش ديال الزيت، كاس ديال الماء سخون، ما يكونش سخون بزاف، مهم باش ما يطيبش لينا البيض، يكون سخون دافي، ما سخونش بزاف وما باردش بزاف. كاس ديال السنيده حتى هو مع مرش، دقيق حسب يعني الدقيق الابيض حسب الخليط. وعندنا هنايا واحد المعلقه ديال الخل. ندوزو لهنايا عندنا 4 البيضات، 4 البيضات. عندي كاس ديال دانون ديال الشكلاط، ساشيه ديال نيسكافي، مربعات ديال الشكلاط للتزيين، وشويه ديال الكاوكاو او اللوز ايفيلي، كل واحد وعلى قدر المستطاع ديالو. اللي بغى الكاوكاو يدير كاوكاو، اللي بغى اللوز يدير اللوز. انا درت غير الكاوكاو. وعندي هنا شويه ديال الكوك، وهنايا كاسه ديال الخمارات. ندوزو ان شاء الله للطريقه. بالنسبه للطريقه ان شاء الله، اول حاجه غندير هو هاد نيسكافي، غادي نديرها في داك الكاس ديال الماء اللي هو سخون باش تذوب لينا مزيان. وغادي نحركها. غادي ناخذ واحد الاناء فاش غادي نخلطوا فيه كيكه. درت واحد شويه ديال الملحه، وان شاء الله غادي نهرس البيض. البيض بالنسبه الا كانوا كبارين، البيضات كبار 4، ولا كانوا صغار نديرو 5. انا عندي هنا البيض كبير درتيه 4. غنزيد عليه كاس ديال السنيده اللي ما عمرش، وغادي نطربهم. يا اما نديرو في الطراب ديال العصير، يعني اللي كنديرو فيه العصير، اما الطراب هذا ديال الكهربائي هذا. غادي نطربهم حتى يطربوا مزيان، ومن بعد غادي نكمل معكم ان شاء الله. من بعد ما طربت البيض والسكر جا على هذا الشكل هذا، كيولي مروي وتيضاعف الحجم ديالو. غادي نزيد الزيت، والكاكاو. غادي نغربلو وندوزو في هاد غربال صغير. باش ما يبقاوش دوك الكويرات، يعني تخلطوا حتى ملي كطيب الكيكه وكيبقى هذا ما غربلتيش، كيبقاو دوك الكويرات في الكيكه. كيجي زوين كاكاو مع القهوه. حتى اللي بغى يدير اضافه، يعني يزيدها القشور ديال الحامض ولا الليمون، راه كيتواتى، كيجي فن الحامض مع الشكلاط ومع القهوه، وحتى الليمون حتى هو القشور ديالو.
انا ما عنديش داكشي علاش اكتفيت غير بمعلقه ديال الخل ونيسكافي. بدلوا ليها المذاق، تخوني انها كتجي زوينه وكطيبيه في الطنجره ديال الضغط او الكوكو وفوق البوطه، يعني ما نحتاجوش الفران نهائيا. يعني غير بلتو، يعني هاد الكويرات هادو بقاو هكا ما بغاوش يتحلوا، حيدتهم وغادي نبدا نقرب ونزيد هذاك الكاس المسخون اللي فيه نيسكافي، نعاود نحرك باش هذيك القهوه ما تبقاش لتحت، يعني تحرك مزيان. وغادي نبقاو نزيدو بشويه بشويه لحقاش الماء سخون مع البيض كيطيب. غنبقاو بحال هكا نستمروا في التحريك، غنبقاو نستمروا في التحريك باش ما نصدعكمش بهاد الاله هذه ديال التطراب. ومنين نحرك مزيان غنطربوا مزيان، نتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما طربت الكيكه كيجي الشكل بحال هكا. دابا غادي نحيدو الطراب ديال الضو الكهربائي، وغادي ندير غير هاد الفوي باش نكمل الكيكه. يعني ضروري خصنا نغربلو الدقيق باش كتجي الكيكه خفيفه، كتجي مهويه وكتجي خفيفه. غنبقى نغربل بشويه بشويه مع التحريك. كنبغي نبسط لكم الشرح باش حتى بالنسبه للمبتدئات اللي ما عمرها ما صوبات كيكه كتجي هاد الطريقه بسيطه جهه سهله. غادي نبقى نحرك، وكيف تنقولوا عيننا ميزاننا على حسب الدقيق، يعني ما تكونش ثقيله وما تكونش ثاني عاود خفيفه. يعني نزيدو غير بشويه بشويه باش ما يغلبناش الدقيق، وفي نفس الوقت كنعرفوا القياس ديال الكيكه شحال خاصه ديال الدقيق. باقا ما درتش الخميره والمعلقه ديال الخل، كنديرهم هما الاخرين، يعني حتى كنقرب ندير الكيكه في الطنجره عاد كنضيف الخميره. غادي نبقى بحال هكا نستمر حتى نشوف يعني القوام ديال الكيكه فين وصل، ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما خلطت الكيكه القوام ديالها كيجي بحال هكا، يعني كيف قلت ما ثقيله ما خفيفه. دابا غادي نزيدو الخميره والخل، ضروري الخميره حتى هي خصني نغربلها. ثلاثه ديال الخمارات من الحجم 8 غرام. غادي نغربلها وغادي نزيد معلقه كبيره ديال الخل ولا 2 معالق صغار ديال الخل، وغادي نحرك باش تدخل هاد الكيكه عفوا هاد الخميره في العجينه ديال الكيكه. نحركوها مزيان، كنخليها هي الاخرى باش كتعطينا داك التفاعل ديالها، كتطلع لينا الكيكه. ها القوام كيفاش كيجي.
غادي نحيدو هذا وغادي نوجدو الكوكوط او طنجرة الضغط. من بعد ما كملت العجينه ديال الكيكه خديت الطنجره ديال الضغط درت لها الزبده ودابا غندير شويه دقيق باش ما تلصقش ليا الكيكه. يعني غندهنوه عادي بحال اللي كندهنو المول ديال الكيكه. يعني هي خصها تكون مدهونه مزيان باش ما تلصقش لينا الكيكه وصافي. خلطوها بحال هكا باش كاع داك الدقيق كله كيدور على الطنجره. وكنحيدو داك الفائض يعني داك الزيت ما عندنا ما نديرو به. بحال هكا يعني كتدهن مزيان. غادي نديروها كيكه غنديروها في الطنجره. كيجي القوام ديالها خفيف وما ثقيلش باش ما تجيناش كيكه ثقيله كتكون شاربه الدقيق بزاف ما كتجيش زوينه. انا عندي الكوكوط كبيره عندها فيها العرض واللي عنده الكوكوط صغير يقدر يدير يقسم الخليط على جوج ولا ينقص من المقادير. بالنسبه للطياب ديالها غادي نديرها فوق البوطه وتبقى على نار متوسطه ما تكونش مجهده. راكم كتعرفوا كيكه الا كانت ديال الشكلاط راه في ساعه كتحرق ما تكونش العافيه ديالها العافيه ديال البوطه تكون مجهده تكون من الوسط ما هي حاره ما هي يعني تكون العافيه مهيله. وغادي نسدو عليها الغلاقه وما غاديش نديرو الصفاره باش نعرفوا الكيكه طابت. يعني غنقول لكم كيفاش باش تعرفوا الكيكه كيفاش صافي خصنا نحلو عليها. ملي كيطلع الدخان من هنا كيطلع بيض يعني كتشوفي الدخان ملي كتطلعي ليه كتطلعي على الكوكوط كتلقاي الدخان طالع بيض وكتشمي الريحه ديال الكيكه. ملي كتشوفي الدخان طلع اللون ديالو بيض كنطفيو عليها كنقلبوها. الا كانت طيبه كنديروا طبيعه الحال واحد العويد ديال عويد ولا موس كنشوفوها واش طابت مزيان. ما طابتش كنعاودو نسدو عليها وكنردوها طيب ان شاء الله. دابا غادي نديرها فوق البوطه ونتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديال الكيكه ديال الكوكوط. صورت معكم الدخان اللي قلت لكم شتي كيف كتشوفوا الدخان هذا بيض. الى بان لكم نتمنى يبان لكم. غادي نطفيو عليها دابا البوطه. من بعد ما حيدت الكوكوط فوق البوطه غنشارك معكم كيفاش كطيب كيفاش طابت. كتجي على هذا الشكل كنديروا باش نشوفها واش طابت. ها هي طابت غنتاكدوا من جهه اخرى. غنتسناوها حتى تبرد وغادي نحيدها من الكوكوط وغادي نزينها ونتلاقاو ان شاء الله من بعد الشكل النهائي ديال الكيكه في الكوكوط. من بعد ما الكيكه بردات يعني الطنجره بردات باش نقدر نقلبها كيجي الشكل ديالها بحال هكا كتجي رطبه. ودابا ان شاء الله غادي نزينوها. شديت هذاك الشكلاط ذوبته وزدت غنزيد عليه دانون ديال الشكلاط وغادي نخلطو مع ديك الشكلاط.
على هذا الشكل هذا. خلطوا مزيان دانون مع الشوكولاط، يتخلط مزيان يجي على شكل صوص ديال الشوكولا. وان شاء الله غادي نديرو فوق من الكيكه. غادي نشارك معكم حتى التزيين ديال الكيكه. غادي نبقاو ندهنو بحال هكا، يعني كلها مرباد لاصوص شوكولا اللي بالشوكولات ودانيت، عفوا دانون ديال الشوكولات. وغادي نزينها ان شاء الله ونوريكم الشكل ديالها. الشكل النهائي ديال الكيكه ديال الكوكوط كتجي على هذا الشكل. درت زينتها بالشوكولات ديال بلاصوص الشوكولا اللي فيه الشوكولات ودانون ديال الشوكولا. زينتها درت دوره ديال الكوك ودوره ديال الكاوكاو، وعاود زدت عليها هاد الاضافات يعني باش تعطينا جماليه اكثر ان شاء الله. دابا غادي نشارك معكم يعني كيفاش كتجي من الداخل. كتجي رطبه، تجي غزاله وكتكون طايبه مزيان. سمحوا لي حيت يد كنشد بها ويد كنصور بها. الشكل ديالها كيجي هكا رطبه. نتمنىها تعجبكم وتجربوها وتبارطاجوها مع الاهل والاصدقاء، وما تنسوش ديروا لي جيم. والسلام عليكم الى فيديو لاحق ان شاء الله.